انا يمك، لا تهتمين. شنو اللي تريدينه اسوي لك اياه. سيارة باكر اجيب لك، بيت باسمك، شنو اللي تريدينه انا حاضر، بس لا تزعلين ولا تضوجين. خلينا نشوف، يعني شنو مثلا نوع السيارة راح تجيبها؟ اجيب لك سيارة بسيطة رانج، بعد شو تريدين؟ كابتن، بلا زحمة عليك. ها حبيبي. اخوي، هذا الحساب مالتك، حسابنا 5000، 20 لك، بالعافية عليك. ممنون حبيبي، مشكور. حبيبتي، انا بس اغسل واجيك، انتظريني. اقول لك اخوي، انا اعطيتك الساعة 25، اقطع 10، خذ 5 الك ورجع ل 15. بعد والكراميه؟ مو قلت الكراميه؟ اي كراميه 5، اعطيني بس 15. يعني انت قدام البنات صرت جاكي شان براسي. ما عاد انا احكي الصراحه، بس انا اريد افعل عليك. الشاي علي وخذ كراميتك، ما اريدها. لا. شنو لا، الموضوع؟ لا. الشكو شنو الموضوع؟ لحظة. اخوي، هو حسابنا 5000 إيه؟ وانا اعطيته 5 اضافيه، اقدر ارجع للبقايا. شنو 5؟ لا، فعل.